اللهم انصر الإسلام والمسلمين. اللهم انصر الإسلام والمسلمين. اللهم انصر الإسلام والمسلمين. اللهم انصر إخواننا المجاهدين المستضعفين في شام وفي فلسطين وفي كشمير وفي كل مكان يا رب رحمن. اللهم انصر إخواننا المظلومين في فلسطين. اللهم انصر إخواننا المظلومين في فلسطين. اللهم ثبت أقدامهم وسدد رميهم وأنزل السكينة عليهم وأثابهم فتحا قريبا. اللهم انجِ عبدك محمد سيد. اللهم انجِ عبدك محمد سيد. اللهم انجِ إخواننا المجاهدين من سجن الكفار واخرج منهم آمنين غانمين فاتحين يا رب العالمين. اللهم اعتق رقابنا ورقاب أمهاتنا ورقاب والدينا ورقاب أزواجنا ورقاب أولادنا ورقاب إخواننا ورقاب أخواتنا ورقاب شبابنا ورقاب صبياننا ورقاب كل المسلمين من النار وأدخلنا الجنة مع الأبرار. اللهم أدخلنا الجنة مع الأبرار. اللهم أدخلنا الجنة مع الأبرار.